يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد جمال جمال محمد کمال کمال محمد حسن جمال محمد شرف جمال محمد طرف جمال محمد عظم جمال محمد نور جمال محمد حضور اعمال محمد صلی علی محمد وعلى آل محمد عزم محمد و نظم محمد جسم محمد روح محمد بطن محمد شبع محمد و جوع محمد حنین محمد و بدر محمد عشاء محمد و فجر محمد ظہر محمد و عصر محمد عدل محمد و بحر محمد طہر محمد و جزل محمد عدل محمد نسل محمد. اللہم صلی علی محمد جمال محمد عظم محمد نظر محمد روضت قبر محمد جدار محمد انوار محمد اعمال محمد آمار محمد انوار محمد اطوار محمد اکبار محمد اقبال محمد نزل و جزل و غزل و عدل و فصل و نسل محمد. اللہم صلی علی محمد شرافت محمد ولایت محمد امامت محمد امانت محمد دیانت محمد جسم محمد رسم محمد نظم محمد جمت لمت محمد عزم محمد ختم محمد بنان محمد لسان محمد عنوان محمد اعلان محمد میدان محمد جلبان محمد اذفان محمد. اللہم صلی علی محمد جمال محمد جمت محمد لمت محمد خطبت محمد بنان محمد لسان محمد قرآن محمد. اللہم صلی علی محمد شرف محمد طرف محمد حرف محمد جرف محمد ظرف محمد بنان محمد لسان محمد عنوان محمد اعلان محمد میدان محمد جلبان محمد اذفان محمد اذکان محمد اذبین محمد کتف محمد کتفین محمد عینین محمد اذنین محمد مرفقین محمد شیخین محمد الحسن والحسین محمد شیخین محمد جنین محمد شرکین غربین حالین جمالین کمالین ازالین نظامین جزیمین وسیمین البوت محمد. اللہم صلی علی محمد نظامت محمد ولایت محمد معراج محمد مزاج محمد ملاد محمد میقات محمد مذاق ملاز مناز مجاز مزال ازحل محمد نزبال محمد ذات سیت محمد کتف جیت محمد نظم ویس محمد عظم ظہر عصر سفر حضر مد جزر محمد. اللہم صلی علی محمد جمال محمد اقبال محمد کمر اکمار محمد وقار محمد
بہار محمد بحور محمد و بحر محمد اللہم صلی علی محمد امت محمد و بیت محمد جبین متین مبین وسیم قسیم امین یتیم محمد امن جمن زمن ضمانت محمد عزب ولایت محمد نصب رسالت محمد شوکت قوت طاقت رجلت عظمت سیاست شریعت محمد اللہم صلی علی محمد عتیق محمد لعیق محمد رفیق محمد شفیق محمد ابو بکر صدیق محمد ایاب محمد ذہاب محمد کتاب محمد خطاب محمد عمر بن الخطاب محمد اعلان محمد عنوان محمد بیان محمد لسان محمد عنفوان محمد عثمان بن العفان محمد حبی محمد رضی محمد تقی محمد علی محمد اللہم صلی علی محمد حمدن بمحمد حامدن بمحمد حمیدن بمحمد حمودن بمحمد احمدن قبل محمد بحمدن و بشکرن و بوسکن و بنظمن و بجزمن و باقبالن و باعلانن و بانعامن علی محمد و بحجتن و بلجتن و بنظمتن و بمحنتن علی محمد و برفعتن و ببرکتن و بعظمتن و بنسبتن علی محمد و بعدتن و بجدتن و بمحنتن علی محمد و بنظمتن و بفسقتن علی محمد اللہم صلی علی محمد عظمن و نظمن و جزلن و غزلن علی محمد حمدن بمحمد احمد العالم علی محمد حمود العظم علی محمد عجب التقوی علی محمد نظب التقوی علی محمد عظمن معراجن علی محمد مزاجن علی محمد علاجن علی محمد امتاجن علی محمد امنا علی محمد اتقا عبدا انا اولا عظما عظا محمد لیلت المعراج کشف الدجا محمد کشف الرجا محمد کشف الغمت من الریا محمد اللہم دنا فتدلا ثم دنا فتدلا ثم دنا فتدلا ثم دنا فتدلا فکان قاب قوسین او ادنا بمحمد اللہم نرفع اللہم نظما بمسکال محمد بمسکال ذرت خیر محمد و بزکن محمد وبفتق محمد وبلسان محمد وبزن محمد حج بج رج محمد وبحزب جیت محمد قیت زیت محمد رسالت محمد ولایت محمد امانت محمد دیانت محمد نظامت محمد رفاقت نیازت جزامت محمد اللہم نسلم و نسلی نسلی و نشہد بعد ما نسلم نسلی و نشہد بعد ما نسلی نزکی بتزکیتک نحلی بتحلیتک نحزی بنحزیتک اللہم نشہد انہو رسولکا عبدکا دلیلکا و خلیلکا و کہیلکا جملکا و جزمکا و عبدکا و عینکا بمطلوبات الوحدت بقربان الکلام اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير الآية وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات ان اللہ یسمع من یشاء وما انت بمسمع من فی القبور الآیہ یوم یجمع اللہ الرسل فیقولوا ماذا اجبتم قالوا لا علم لنا انکا
أنت علام الغيوب. الآية إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد نبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. قال النبي صلى الله عليه وسلم الدعاء مخ العبادة، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم الحياء شعبة من الإيمان، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم لعن الله من وكر صاحب بدعة، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم لعن الله الربا وآكله وموكله وكاتبه وشاهده، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم لعن الله من وكر صاحب بدعة، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم لعن الله من علق تميمة فقد أشرك، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم لعن الله من ذبح لغير الله فقد أشرك، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم لعن الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجدا. وقال الله تبارك وتعالى في مقامه الآخر إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.